نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم، شحال من مرة كنقول خصني نهضر، خصني نقول، خصني نشرح، خصني نوضح، خصني في الاخر خصني نهضر، لان عندي واحد الناس متبعيني، واحد الجمهور اللي انا عزيز عليهم وعزيز عليا، واحد الناس اللي ساندوني من النهار الاول. donc خصني نشرح، وماشي نشرح، غادي نهضر باش نوريكم، نقول عاود لكم قصة اللي وقعت لي انا، وكنتمنى من الله ما عمرها توقع لشي واحد. المهم، انا درت واحد ال projet اللي عرفوه بزاف الناس، واحد ال projet اللي صراحة نشوفوا. اليوم غنهضر معكم à cœur ouvert، قلبي اللي هنا غنقولوا. قبلتوني مرحبا، ما قبلتوني صافي، دوز الفيديو، سير عيش حياتك عادي. اسيدي، هذا ال projet درتو، صافي بان، سولت الناس، projet واعر، غتدخل 10 في الليله، غتدخل 15، غتدخل 8. المهم، كعارف بنادم كيبقى ينفخ لك في الفخرات وهذا. صافي، قلت غنديرو projet اللي صافي تيبان لك مشاكل. كانوا عندي مشاكل خصني نحلهم ماديا، قلت غندير هذا ال projet باش نحل ماديا، صدق شحال داير مشكل بمشكل. المهم، هذا ال projet سيدي للاسف فيه الحرام. نجيكم من الاخر، راه الناس بزاف عارفينه. ديك الساعة صافي بديت، ما كان عندي فين نرجع اللور، فهمتي؟ ما قدرتش نرجع اللور. كنت نقول ديما غادي نخلص غير الواحد الديون عليا ونحبس هذا الشيء. المهم، تخربيق، خربقت، خربقت ديال بصح. وطمعت، قلت صافي الحياة تولي زوينة والحياة هذا، ولكن لا لا لا. انا نجيكم من الاخر، انا واحد الانسان بادي من والو، واحد الانسان اللي ما عمر عاوني شي واحد، اللي ما عمر جا شي واحد قال لي هاك 50 مليون ولا هاك 40 مليون سير بدا. درتها بدراعي، بخدمتي، بزاف د الحوايج، تقاتلت باش نجيب واحد الرزق، وللاسف حطيته في الحاجة اللي ما كانش خصني نحطو فيها. Bien sûr، درت ال projet، كنت جامع واحد الامانه، حطيتها كاملة باش نكمل كاي مستثمر باقي الله بادي، عطيت الشيكات الناس. Donc هذا ال projet رول لي الحياة ديالي. علاش؟ حيت فيه الحرام. الحرام ما عطانيش. كاين اللي تيعطي الحرام، الله يسهل عليه، الله يعاونو. انا ما عطانيش الحرام كامله، هو انني انا من نهار درت ذاك ال projet، قسما بالله، الله فوق مني، ما عمري ربحت درهم منه. واخا كان الفلوس، كانت الفلوس، الفلوس كحلة كنقول لك، كانت الفلوس كندخل، ولكن ما عمري انا دخلت على راسي درهم. يعني يلا كتشدها كتفرقها على الناس، وكتبقى ديما في واحد الدوامة ديال الكريديات، دوامه ديال الشيكات، مشاكل كبار اللي غنخرج منهم. اللي من هاد الفيديو نيت راه كاين بزاف ناس غيشوفوه، عاطي شيكات باش نكمل les fournisseurs، لهذا لهذا. ولكن هاد ال projet صافي انا ندير عليه croix. الله يعاونو، عفى الله عما سلف، الله يسمح ليا. بزاف الناس نصبوا عليا، بزاف الناس. لقيت راسي من تطيح كاين اللي كيتشفى فيك، لقيت راسي من تطيح كاين اللي كيتشفى فيك ديال بصح. شفت واحد الخبث في شي ناس راه ما يمكنش، راه كتقول ما يمكنش هذا انسان يبغي لك هذا الشر. كاين اللي انت طايح طايح ما عندكش، كتقول عارفك ما عندكش، وكيزيد باغي ينصب عليك. كاين اللي وقف معايا، الله يرحم ليه الوالدين. كاينين الناس وقفت لقيتهم في جنبي ديال بصح، من عائلتي، ناس اصدقاء ديالي، ناس اللي ما كنتش كنعرفهم كاع تعرفتهم، وقفوا معايا ومقاتلين معايا. علاش؟ باش نخرج من هادشي، حيت قلت لهم انا من خلاصه هادشي كامل ما بقيتش باغي لا هذاك ال projet، لا راس مالي، لا حتى حاجه. بغيت نخلص هذوك الناس اللي بيني وبينهم الحساب ونزيد نكمل حياتي، حيت انا ما غنطيحش. شوف، انا والله ما نطيح، لان ربي عاطيني واحد القوة وعندي واحد اليقين في الله كبير. غلط غلط، درت شي حاجة حرام، غلط بزاف ديال الاغلاط، غلط ما دخلت لواحد الحاجة اللي ماشي حرفتي. d'ailleurs، نصيحة من عندي، ما عمرك تقول غندير واحد projet وغنتعلم فيه. لا، سير تعلم عاد دير ال projet، ماشي تقول انا حرفتي هي مثلا انا جزار مثلا، باغي ندير جزار، لا غندخل ونتعلم في ال projet ديالي. لا، سير خدم عند شي واحد وتعلم الحرفة عاد ديرو. انا ماشي حرفتي، دخلت ليها، هرست راسي. كنت في واحد niveau كبير، الحمد لله يا ربي، حمدتك وشكرتك. والله ما كنتشكى، والله ما ندير موسيقى حزينة في الفيديو، والله ما باغي زعما التضامن ذاتي. نصح بنادم ما يديرش نفس الغلط، ما تقربوش الحرام. اخوتي، اسمعي لي، اسمعوا لي، بغيتو تنشطوا، بغيتو داكشي حياتك، ولكن ما تدخلش، دخل عليك حرام، دخل عليك حرام، ما تدخلوش، لان غير يريب لك حياتك. وحق الله ما شفت نهار زوين من نهار بديت داكشي، ما شفت نهار زوين من نهار بديت هذاك، من نهار دخلت لهذا ال projet ما شفت شي حاجة زوينه، ولاقاني مع الناس اللي ما زوينينش. كاينين ناس زوينين تلاقيت معاهم، الله يرحم لهم الوالدين، راه غيعرفوا راسهم، ما بغيتش نقول السميات، ولكن تتلاقى مع واحد العالم اخر اللي ما دياليش، ديال ناس اخرين، الله يسهل عليهم. الله انا ما حقد على حد، والله يخلي كاين القانون وكاين الله، فهمتي؟ الله والله. ونقول لكم واحد الحاجه، وحق الله العظيم اخوتي. الا درتي شي حاجة خايبة اليوم ودرتي شي حاجة خايبه، والله ما كيدور عليك العام. وحق الله كاينين شي ناس، انا بعدا كنهضر على راسي، عندي واحد القلب في شكل، ماشي غنشكر راسي ولا باغي اليوم التضامن ديال شي واحد، ما باغي التضامن ديال حتى واحد. انا غادي نوض وغادي نخدم وغادي نرجع الناس شي حاجة اللي شي تساني شي حاجة غنرجعها ليه، وغادي نبدا حياة جديده. ما باغي ندي لحد، ما باغي ندخل عليا شي حاجة حرام، ما باغي حتى حاجه. صافي، غنسمح في كل شيء وغنبدا حياة جديدة حلالا طيبا. انا هذا هو الرسالة اللي بغيت نوصل لكم. راه كنت تتبان لي الحياة واعره، كانت تتبان لي العاقه، كتبان لي صافي كنا بغينا نديروا العاقه بالزربه، كلشي باغي يدير فلوس بالزربه، وطحت في هذا الشيء ديال الحرام، طحت في هذا الشيء اللي ما كانش خصني نطيح فيه. ريبني. دير شي مشروع في حياتك، بدا بشوية عليك، ما تزربش، ما تكبرش كرشك، تقول اليوم غندخل هادي وغادي تبدا دير calculatrice وتحسب، لا. وحاجه اخرى مهمه، دور راسك بالناس اللي غيهزوك الفوق، اللي غيطلعوك. ما تدورش راسك بالناس اللي كيهبطوك. دور راسك بالناس اللي انت وياهم غاديين في نفس المستوى، غاديين وكتطلعوا. ما تدخلش راسك مع الناس اللي غيبقى يهبطك لتحت ويريبك. ولا خوتي لا. وعافاكم الله، يرحم لكم الوالدين، الله يعطيكم ما نويتو في خاطركم، ما عمركم تقربوا لشي projet فيه الحرام. ديما دي حلالا طيبا. والله انا لكم واحد القصة ديال واحد صاحبي، يسمح لي وربي غفور رحيم، تا راس مالي ما بغيتش نرجعو. تيقول لك الله راكم رؤوس اموالكم، ما بغيتش راس مالي، انا بغيت نبدا، بغيت نخلص الناس ونبدا حياة جديده، وغادي نخلص الناس وغنبدا حياة جديدة ان شاء الله باذن الله. اسيدي كان تيدير projet ديال الحرام، حبسو، نساه، بدا حياة جديده، ولا كيبيع ويشري في الطوموبيلات. وحق الله الا قال لي شوف حمزة خويا، قال لي هذيك 3000 درهم اللي كنبيع ونشري في الطوموبيلات كتشيط ليا ولا 2000 درهم، وحق الله الا فيها البركة اكثر من هذيك الملايين اللي كنت ندخل في النهار. وهذه عبره كبيرة اللي ياخذ الواحد. Donc انا اللي جيت نوصل لكم من هذا الفيديو مسامحة الى الناس شافوني درت هذا ال projet، حيت بزاف الناس كعاو عليا و j'ai perdu بزاف الناس اللي كنت انا عزيز عليهم وكنت هذا. mais c'est pas grave، انا غلطت، انا غلطت كما يقدر يغلط اي واحد ديال الحياه، والله غفور رحيم. دابا غادي نطوي هذه الصفحة ديال هذا ال projet، ما عمركم غتعاود تشوفوني فيه، ما عمري غنعاود نقرب لشي حاجة حرام، واخا يقولوا لي غتربح مليار في النهار، والله ما نقرب لها. غادي نبدا حياة جديده. انا طحت شويه، الحمد لله والشكر لله، ما تنتشكى لحد، ما بخير الحمد لله، واقفين معايا الناس ديالي، واقفة معايا عائلتي، الله يخليهم ليا. وغادي نبدا à zéro، وغادي شوف 37 عام، غادي نبدا à zéro، وغادي ان شاء الله نوصل، وغادي نوصل اللي باغي. ما باغيش نولي archi milliardaire، باغي نمشي على قد الحال، المهم في الحلال. ربي بغاني نكون ملياردير نكون، ربي بغاني نبقى فقير غنبقى فقير، والحمد لله على كل حال. الله يخليكم اخوتي، عافاكم، بعدوا من شي حاجة سميتها الحرام، بعدوا من شي حاجة سميتها دخل ديال الحرام. والله تخرج لك في صحتك، تخرج لك في عائلتك، تخرج لك في قراب ليك. و avancez ومسامحه. واي واحد عنده معايا شي حاجة زعما بيني وبينه شي حاجة ماديه، راه والله حتى غنخدم وغنرجعها. اي واحد بيني وبينه شي حاجة معنوية غلطت في حقه يسمح ليا، وهذا ما كان. ونتمنى من الله نلقى المساندة ديالكم، هادشي اللي تنطلب. ساندوني، زعما ماشي ساندوني ماديا، زعما ساندوني. خوكم انا غلط، بداو حياة جديده، والله يسهل عليكم، ويا ربي تكونوا خديتوا. كما شفتوا معنا الفيديو اللي قبل ما تم الاعتقال ديالو، تيشرح فيه كاع المتتبعين وكاملين اللي كانوا تيبغيوه بانهم ما يدخلوش في حال هاد المشاريع هذه اللي تتكون فلوسها حرام، يعني تتغري بنادم وفي الاخر تتخرج عليه. الله يطلق سراحه لانه هو محبوب، وبصراحة كان في التمثيل ولا في اي حاجة كان مضحكنا. بصراحة كان التمثيل ديالو زوين وواعر، وكان تبارك الله pilote، تيبقى يدخلوا في واحد المشاريع خايبه. وكما خذوا عبره من حمزة الفيلالي، الله يطلق سراحه يا ربي ويرجعوا الاسرة ديالو على خير وبخير.